شوف، شفتوا؟ شوفوا الجبن كيفاش كيجي في وسط منه معلك. شوف الجبن كيجي معلك وسط منه. شوف، يا سلام. هانتوما اخوتي كيفاش كيجيو مقرمشين، يا سلام. شوف، سمعوا التقرميشه. السلام عليكم، اهلا وسهلا. كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا فيديو ديال اليوم، فيديو جديد. اليوم غنشارك معكم هاد السيجارات هادو كيجيو مالحين، السيجار غير بفورما بالجبن ومرتديله، كيجيو صراحة مزيونين وكيجيو حسن من ديك اللي كيجي السيجار ديال الجبن بوحدو، كيجيو هيدا حسن مع مرتديله، كيجيو مزيونين. ويمكن لكم تعمروهم باش ما بغيتو، يعني الحشوه اختيارية كتبقى. المهم هنا حكينا واحد مرتديله كبيرة، هذيك اللي كتعمل 12 دراهم، حكيت وحده. وغنحك حتى جبن ديال موتزاريلا ديال بيتزا. بغيتو تعملوا شي نوع ديال الجبن اخر ما كاينش اشكال، يعني انا وريتكم غير الجبن اللي عدلت. بالنسبة لهاد الجبن هذا ديال موتزاريلا كنعدلو حتى في بيتزا، كيجي مزيون كيذوب. يمكن لكم تعدلوا حتى ديك الجبن ديال التاج. مهم كيبقى اختياري. هذا كيجي اقتصادي، هذا كيعمل تقريبا واحد، ما نكذبش عليكم نقول لكم الثمن بالضبط، ولكن كنظن يمكن 50 درهم او لا 60 درهم، كنظن 50 درهم كيعمل. صافي. ومرتديله كتعمل 12 دراهم الوحدة. صافي. هنا كيف ما كتشوفوا هنا حكيت مرتديله كاملة ديال ديك 12 دراهم، وحكيت النص ديال ديك الجبن هذاك، حكيت منه النص، ما حكيتوش كامل، حكيت غير النص ديالها اخر. صافي احتفظت فيه في النبيره في الثلاجة. صافي. هنا كيف ما كتشوفوا غنحك الحكاكه كبيرة. هاد السيجارات هادو غادي نعملو مقليين، بغيتو طيبوهم في الفران طيبوهم في الفران ما كاينش مشكل، ولكن انا ما قليتش كلشي، قليت اللي غادي ناكلو واخرين خليتهم في الفريكو. تحتفظوا بهم في الفريكو ما كيوقع لهم حتى حاجة. كيبقاو في مثال حتى الا جاو عندك الناس على غفلة او لا كان عندك شي مناسبة او لا هادي كتعملوهم في الفريكو، ومن بعد ملي كتكون عندك ديك المناسبة كتجبدهم كتقليهم غير في الزيت او لا كتعملوهم في الفران، ما كاينش مشكل. كيف ما عملتي لهم ما كاينش مشكل. بالنسبة لهاد مرتديله وهاد الجبن هذا غادي نعملو معاهم شوية ديال الابزار وشوية ديال المليحه، يعني شوية ديال المليحه ما تعملوش بزاف حيت الجبن اصلا مالح، شوية ديال المليحه، وغتعملوا شوية ديال السحتر. السحتر غنحكوه هيدا بيدي هيدا وصافي، وغادي نخلطو مزيان. هنا كنشوف غير الكمية ما بين الجبن ومرتديله، زعما واش نزيد اولا ما نزيدش. صافي. هنا كيف ما كتشوفوا عملت شوية د المليحه، عملت شوية ديال الابزار، وغنعمل شوية ديال السحتر كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقة هذه. صافي. وغادي نخلطو مزيان وغادي نبدا نشكل السيجارات ديالي. غنقطع معكم الورقة تشوفوا الطريقة ديال الورقة كيفاش كنقطعها. كنقطعها على شكل مثلثات. هادو سيجارات كيف ما قلت لكم ديال مرتديلا، وغنشارك معكم السيجارات ديال الحوت حتى هما غنشاركهم معكم، ولكن ماشي في هذا الفيديو. المهم خليكم متبعيني فيديو فيديو. كنقول لكم بعدا ما تنساوش ال like الا كنتوا وصلتوا لهنايا وباقي ما عملتوش ال like، كنتمنى انكم تدعموني بال like وتبارطاجيو مع الاهل ديالكم والاصدقاء ديالكم. وشكرا بزاف بزاف على الدعم ديالكم، على كومونتيرات ديالكم، على les likes. كنقول الناس اللي كيدخلون عندي الانستغرام كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. وبالنسبة للناس اللي كيدخلوا عندي الفيسبوك حتى نتوما مرحبا بكم والف مرحبا. مرحبا بالجميع. كصراحه الدعم ديالكم كيهمني، نتوما هما اللي كتشجعوني انني نزيد نعطيكم اكثر واكثر. صافي. هنا كيف ما كتشوفوا قطعت الورقة ديالي على شكل مثلثات، قطعت خرجت منها في مثال، قسمت الورقة في النص وقطعت 3 في 3، يعني بحال اللي غنقول لكم انها جهة خرجت منها 3 وجهه اخرى خرجت منها 3، هي 6. انا عملتهم فوق بعضياتهم وقطعت 3. يعني قطعت الورقة قسمتها في النص وعملتها فوق بعضيتها كاملة وقطعتها مرة واحدة. هنا عملت بيضة وخلطتها مزيان باش غادي نشد بها هاد السيجارات هادو، باش مني غادي نقليوهم ما يتحلوش معانا، غنشدوهم غير بهاد البيضة. صافي هنا كيف ما كتشوفوا كنلويو السيجارات ديالنا، حيت انا كنهضر دابا غير شوية، حيت بزاف ديال الناس كيقولوا لي كتزرب الفيديو وكتزرب في الهضرة. كنحاول انني حيت انا الهضرة ديالي هيدا وكنشرح يعني كنشرح حيت هو الفيديو شارح نفسه، واخا بلا ما نهضر انا راه الفيديو شارح نفسه، باش نقول لكم اللي كاين راه الفيديو شارح نفسه. صافي هنا كيف ما كتشوفوا كنعمر هاد السيجارات ديالي، كنعمل شوية ما كنعملش بزاف، واحد شوية هيدا، وكنبدا نعمر وكنعملهم كنستفهم في واحد البلاطو، ما كنعملهمش على بعضياتهم، باش ملي غادي نكمل نعمر البلاطو ديالي كامل غادي نعملهم في الفريكو حتى غادي يبسوا، يعني غيجمدوا في الفريكو، عاد غنجمعهم نعملهم في بلاستيكه، باش ملي كنبدا نجبد نقلي كيجيوني ساهلين، كيكونوا مفسوخين ما كيكونش لاصقين في بعضياتهم. وفي نفس الوقت باش انهم كيكونوا مفسوخين كتقليهم هيداك متلجين باش ما كيتقطعوش. اما الا جبدتوهم من الفريكو وخليتوهم حتى دابو راهم كيتقطعوا وصافي، وما عادي الورقة كتقطع وما عادي يجيكم شي منظر ديالهم مزيون. كيف ما كتشوفوا. المهم كنتمنى انكم تكملوا الفيديو من الاول حتى الاخر. بالنسبة للناس اللي كيسولوني، المهم بزاف ديال الناس كنشجعهم انهم يبداو المشاريع، يبداو يخدموا من الدار او لا يعملوا محل ويخدموا. كنقول لكم اخوتي توكلوا على الله، الا كانت عندكم الرغبة انكم تبداو وعندكم في مثال ال domaine ومحل يكون في الموقع، توكل على الله وما فيها بس. انسان الى في مثال عمل محل وما صدقلوشي، في مثال نقول لكم انا ما نجحش، يعني المشروع عملته ما نجح لكشي، ما فيها بس، حيت داكشي اللي كتعدل لك الاخطاء اللي كتعدل كتعلم منه. مثلا عملتي شي خطا راه كتعلم منه، والانسان من الخطا كيتعلم. حيت انا بزاف ديال الاخطاء كنت وقعت فيهم شحال هادي ومنهم تعلمت باش انني نجحت في المشروع ديالي دابا. كيف ما قلت لكم منهم كتعلم، الا ما خطاتيشي راه ما عاد تعلمش. باش نقول لكم اللي كاين، راه الا ما خطاتيشي راه ما عاد تعلمش. بزاف ديال الحاجات خص الانسان يطيح ونوض فيهم، يتقاتل وما يستسلمش دغيا. انسان خصو يكافح. فوقاش عاد تستسلم؟ الا كان المحل ما كيدخلكش الكرا ديالو، يعني ما كتخلصش الكرا ديال المحل من ديك الخدمة اللي كتخدم. عادك الانسان في مثال عاد دوز الشهر الاولاني ما خلص لك شي كرا، دوز الشهر الثاني ما خلص لك شي كرا، دوز الشهر الثالث ما خلص لك شي كرا، دوز الشهر الرابع ما خلص لك شي كرا، عرف بان المشروع فاشل. يعني عرف بان ديك المحل هذاك راه ما عادي تنجح شي فيه. شوف الاخطاء اللي كتعمل، يا اما الموقع ماشي هو هذاك، يا اما ما كتعملش كمية quantité اللي عاد خارجه في النهار، يا اما مهم كيكون شي اخطاء تما خصك تصلحهم. مهم كيف ما كتشوفوا السيجارات ديالنا هنا من بعد ما لويناهم كاملين، هنا عملت غير واحد 10 غنقليهم واخرين عملتهم في الفريكو كيف ما قلت لكم حتى يبسوا، وعادي نقسموهم في الميكا صافي. وهادو عادي نقليوهم باش اننا نقيسوهم ونشوفوهم كيفاش جاو. ايوا صافي. المهم كنتمنى خوتي نكون خفيفة على ظريفة على قلوبكم، واللي عندها شي سؤال عندها شي حاجة كنقول لك دخل عندي الانستغرام ما ترددش، راه تما النمرة ديال الواتساب، وبغيتي تصرد لي في الواتساب او لا بغيتي تتواصل معايا في الانستغرام مرحبا بك والف مرحبا. انا غنكتب لكم الانستغرام ديالي هنا في الشاشة. هانتوما اخوتي كيفاش كيجيو مقرمشين، يا سلام. شوف سمعوا التقرميشه. انا غنقطع لكم وحده باش تسمعوا التقرميشه. شوف شفتوا، شوفوا الجبن كيفاش كيجي في وسط منه معلق. شوف الجبن كيجي معلق في وسط منه. شوف. يا سلام، شوف. تقرميشه يا سلام، حتى المذاق طوب. كنتمنى تجربوهم، كيجيو بنانين. المهم غتكون هي دي النهاية ديال الفيديو، كنتمنى انها يعجبكم. ما تبخلوش عليا من لايك واشتركوا في القناة باش يوصلكم دائما الجديد. يلا تهلاو في راسكم، تنتلاقاو ان شاء الله مع فيديو جديد.